هو ان نوصل ولدي لواحد المرتبه مزيانه، تربيتان، سلوكان، اخلاقان، دراستان، الى اخره، شخصيتان الى اخره. اذا فانا في ازمه. علاش؟ لان وقفات احد من الاهداف ديالي اللي راسمها في مجالات الحياه راه ولات فيه مشكل. كاين مشكل. اذا لا بغينا نفصلوا الحياه، عندنا العلاقات، عندنا الوظيفه، عندنا الاسره، عندنا انت كشخصك. راه بعض المرات تلقى انت في ازمه مع نفسك، ما تصالحش مع ذاتك، ما تصالح مع راسك. اذا ملي كتكون في مشكل مع راسك راه كتوقف لك على قدام تحقيق الاهداف ديالك في الحياه. ديك الساعات خصك توقف تقول بالفعل انا في ازمه، انا في مثلا مع ولدك وقع لك واحد النقاش، ولكن عابر كما يبقى في جميع المجالات، جميع الاوقات، ما اثرش على الحياه دي. دونك تندوز بحال هذه وتنخليها، ما تنبقاش لاصق فيها، لان شحال من حاجه راه الزمن هو اللي تيحلها. تيقول لك الزمن كشاف، وشحال من قضيه حليناها بتركها. وكنا عطينا واحد المثال، تعجبني الامثله، هو المثال نعطيو هذا المثال استاذ سمح لي، ولكن من بعد الفاصل ان شاء الله. مرحبا. لأن التعاون جنوب جنوب في صلب استراتيجيتنا، وإفريقيا قارتنا تنبض في قلوبنا وهي رمز مستقبلنا. مجموعة التجار وفابونك تؤسس لحوار بناء بين رجال الأعمال وكل الفعاليات المنكبة على خلق فرص للتجارة والاستثمار عبر نادي إفريقيا والتنمية. نادي إفريقيا والتنمية يرمي لخلق أرضية سانحة للحوار والتبادل بين كل الفعاليات المهتمة بالشأن الاقتصادي الإفريقي. وللمزيد من المعلومات أو طلب العضوية المرجو الاتصال عبر البوابة الرقمية www.clubafriquedevelopment.com. التجاري وفابونك، فيكم واثقون. مدينة اف ام. نبداو من جديد في برنامج أسرتي حياتي. وكنتمناو نبداو من جديد بطاقه ايجابيه وبكل نشاط وحيويه، ونبداو هذا الاسبوع وبرنامجنا اسرتي حياتي. كنا كنتكلموا على المثال، واللي الاستاذ محمد النقاش دائما كيتكلمنا على الامثله اللي كتقربنا من الاشكاليه وكتبسطها لينا، وكناخذوا منها واحد التجربه اللي تكون اكثر واقعيه. تفضل استاذ. نتكلموا على ان في الحياه في بعض الاحيان المشاكل اللي كنتلقاوها او العقبات بعض المرات الزمن تنميكوا عليها شي شويه بهذا المصطلح، والزمن هو تيحلها. وقلنا ان بشكل عام الازمات او العوائق او المعيقات كي تتعامل معها، تتعاملوا معها كما تيتعامل معها الماء. الله تعالى دار في واحد الخاصيه في الماء عجيبه مرونه جدا. دار فيه تيقول مثلا الا كان غادي واحد المسرب نتاع الماء ولقى واحد الحجر ولا واحد العائق، اش كيدير معاه؟ عنده ثلاثه استراتيجيات. الاستراتيجيه الاولى وهي انه تيبقى يحاول يحفر في ذاك الماء. إلا كان ذاك الحائط أو ذاك الحجرة أو ذاك العائق تبدأ يحفر فيه. إلا كان سهل الاختراق تيدوزو ويمشي بحالاته. هذه الحالة الأولى. حتى في الحياة إلا عندك واحد المشكل، إلا سهل نخترقها، إلا سهل نحلها، درت اللقاء الأول مع ذاك الآخر والأمر جا سهل، صافي تنحل المشكل وكندوز بحالاتي. لو افترضنا هذاك الماء، هذاك العيا ما يخترق فيه، ما قدرش يخترق، واش كيدير؟ كمل كيدير تيدور عليه يمشي بحالاته. صافي دير كوا اش معنى ديال؟ يعني انه خلاه هذاك وراء ظهره وكمل المسار ديالو. يمكن يجي واحد الوقيته يعاود يراجعوا. كذلك شحال من حاجه تنميكوا عليها هذيك الفتره وتندوزوها تتحل بوحدها تماما، ولكن الا شدينا بقينا تنحكوا فيها عاد كتخلق مشاكل اخرى. عاد تكون واحد الحبه صغيره وكتكبر وهي بسيطه، ولكن ملي تنميكوا عليها صافي. واحد قال لي شي كلمه دازت راه دوز بالك. ملي تنبداو نحكوا بعض المرات تنبداو نحكوا في شي حاجه تتولي المشكل بحال ديك الكره الثلج تتكبر. الكره الصغيره ملي كانت في قمه الجبل ما حتى هي كتتدحرج وهي كتكبر. ملي كتوصل لسفحه الجبل كتولي كبيره. كيكون مشكل صغير جدا تنبقاو نبشوا فيه وندخلوا اطراف تيكبر. ولكن فوقاش يمكننا نتجاوزوا على ما نبداوش نبحثوا بزاف؟
ماشي غير اي فوق ما جات الوقيته ما غاديش متفق نبقاوش معك. من هذا. شوف ولكن شنو الحاجه اللي ما تخليناش المعيار الاساسي نعم. ملي وقع لي شحال نقول هل يقف امام احد الاهداف ديالي. هذا هو المعيار. انا بالنسبه لي يمكن دي كوتش اخرين ولا يقول لا، ولكن المعيار الاساسي هل يؤثر على مصاري في الحياه في مختلف الاهداف ديالي. هل يؤثر علينا كشخص؟ هل يؤثر على وظيفتي؟ هل يؤثر على أسرتي؟ هل يؤثر على علاقاتي؟ هل يؤثر على أنشطتي في المجتمع؟ هذو هما المجالات اللي كنشتغلوا فيها. إلا ما تيأثرش تنخليها مورايا وكنزيد بحالاتي. في نفس السياق استاذ، كنت قريت في واحد الكتاب حديث المسائل الادهم الشرقاوي كيقول واحد الحاجه اللي تنتشرتي ليها انه بعض المرات الانتصار هو عدم خوض ديك المعركه اصلا، لانه فاش كنخوضوها يمكن هذاك راه واخا ننتصر تنخرج خسران، لا انا ولا الطرف الثاني. صحيح. الانتصار هو ان تخليها موراك، راك انتصرتي عليها. شحال واحد يكون واحد يقول لك شي كلمه الا رديتي عليه دخلتي في كونفلي معاه، ولكن الا درتي راسك انت كاع ما سمعتيش كنت تدوز وتزيد بحالاتك، مادام ما كتاثرش على مختلف المجالات الاشتغال ديالك. ولكن ملي تيكون تيأثر على المجال الاشتغال هذيك تتوقف تقول انا الان في مرحله مشكل خصني نحلو. اذا رجع لديك الاستراتيجيه نتاع الماء، الاستراتيجيه الثالثه ديالو هو ان الا ما دارش عليه بلاصه عامره اش كيدير؟ تيبقى يطلع وتيدوز منه تيفوتو وتيزيد بحالاته. كذلك تنقدر نصبر واحد الوقيته كندوزو نمشي يمكن داك الاخر بالصبر ديالي يولي يعاود يفهم راسو، يعرف بانه راه غلط، وهكذا. هادو هما الاستراتيجيات اللي خصنا نتعاملوا معها حتى مع المعيقات الحياه او المشاكل. في كثير من الاحيان الزمن تيهرس داكشي، ما نحكو في الحاجه الا اللي خاصها تتحك، الا اللي بالفعل كنحس بانها عائق قدام تحقيق هدف من الاهداف ديال الحياه ديك الساعه. تيخصني، لان علاش ديك الساعه الا ما حليتهاش اش غيولي؟ غيتفاقم المشكل وغتولي عنده فروع وغادي يوصل للناس اخرين، غيوصل لمجالات اخرى وهكذا. فلذلك هذيك خصنا نوقف ونحلها بشكل عقلاني. جيد. شنو هي الطريقه العلميه، تسمى الطريقه العلميه في حل المشاكل او لا ريزوليسيون دو بروبليم؟ غنتكلموا على واحد الطريقه دارها واحد العالم ايشيكاوا تسمى له دياغرام دي شيكاوا. هو تيقول لك جميع المشاكل عندها، هو تيهضر على المقاوله. انا غنتكلم شويه كمقدمه ومن بعد غنحاول ما امكن نربطها بالمجال العلاقات الانسانيه. تيقول لك في اي مشكل في المقاوله عندها 5 المجالات. يا اما تيكون مشكل تيقيس، هو تسموهم لي 5 ام، لي 5 ام. يا اما تيقيس لو ميليو، الوسط فين تتعيش فيه ديك المقاوله او داك المشكل، او تيقيس لي مويان اللي كيستعملوا في ديك المقاوله، شنو هما الوسائل اللي كيستعملوا، او تيقيس البروسيس، لا ميثود، كيفاش تيشتغلوا، كيفاش تشتغل ديك الماكينه ولا كيشتغل ديك المقاوله، طريقه العمل. او تيقيس المواد الاوليه اللي كيشتغلوا بها، او تيقيس الانسان، لا مان دوفر، يتسموا لي 5 ام. هذا معروف، الساده المستمعين اللي بغاو يزيدوا يتعمقوا فيه يمشيو يقلبوا على الدياغرام دي شيكاوا في لا ريزوليسيون دو بروبليم. 5 لي 5 ام تسموهم لي 5 ام، يا اما في المجال لو ميليو، يا اما لي مويان الوسائل المستعمله، يا اما طريقه الاشتغال، يا اما المواد المستعمله، يا اما الناس، الانسان في حد ذاته. تنخرجوا هذا اذا ملي كنشوفوا المشاكل تقول فين كاينه، فين هي مسببات هذا المشكل، واش في لو ميليو، واش وتنديروا على شكل واحد سمكه هالمشكل، وكنديروها لي 5 ام، ومن بعد في كل مجال كنخرجوا الاسباب اللي عطاتني ذاك المشكل. نعطيكم مثال باش يكون واضح. مثلا انا عندي واحد الخدامه ما تيخدموش مزيان، واحد العامل لا مان دوفر. اذا تنقول هاد لا كومبيتونس ديالهم، الكفاءه ديالهم، نقول منين جايه هاد الكفاءه، منين جاي المشكل ديال نقص الكفاءه؟ واش جايه في المجال اللي كنشتغلوا فيه؟ واش المشكل الكفاءه جاي لان ذاك المجال ماشي مناسب باش تطلع الكفاءه ديال دوك الناس؟ واش الكفاءه ديالهم جايه من المشكل ان
البروسيس الوسائل طريقه الاشتغال هي اللي ما كتخليهمش تولي عندهم كفاءه. نعم. مثلا غير الاوامر ما تيهضروش ما كذا. واش واش في المواد اللي كنستعملوا ما كتعطيش ان يوليو الناس اكفاء، او لا المشكل في حدات في هذاك الانسان كشخص هو اللي ما باغيش يولي كومبيتون. اذا كنخرجوا الاسباب. ملي كنخرج الاسباب اش كندير؟ كنعرف ها هو ما كمان الداء فين كاين. غنقول بان لا كومبيتونس ديال الخدامه ديالي جايه منهم هما كاشخاص. كنديروا واحد الجرد غير هو حاول يفرقها باش يبان فين خصك ملي تبغي تدخل وتحل المشكل. نعم. كيجيك ساهل، ما تيبقاش مخلط عندك. غنقول عندي لا كومبيتونس ديال دوك الناس جايه منهم هما ما بغاوش يشتغلوا، المجال الاشتغال مزيان، الوسائل مزيانه متوفرة. ولكن هما كسالى، هما ما باغيش يديروا مجهود، هما تيخصو فوقاش يتفك تيجي الخدمه ديالو خصو فوقاش يتفك ما عندوش. غنقول مع راسي اذا هذا هو السبب، هذا سبب رئيسي. غنقدروا نلقاو اسباب اخرى في هذيك لي 5 ام ديك لي 4 ام الاخرين، ولكن لقيت المشاكل الاساسيه فيهم هما الاشخاص. نعم. هما كاشخاص. ملي كنلقى السبب تندوز المرحله الثانيه، تنقول اذا هذا السبب واش كاين سبب بوحده او كاين اسباب اخرى متعدده. تنحصي جميع الاسباب الممكنه. ملي كنحصي جميع الاسباب الممكنه تنقول شكون هو السبب اللي غادي يكون هو الاكثر مؤثر اللي عطاني النتيجة. لا كومبيتونس ديال هاد الناس هادو. شكون هو السبب؟ وتندوز المرحله الثالثه وتنقول شنو هي الحلول الممكنه. اذا بعقلانيه كنبدا نوصل للحلول. شنو هما الحلول الممكنه اللي غادي نطبقها في البرنامج ديالي وغتجعل بان هاد الناس يتجاوزوا يخرجوا من لا كومبيتونس، من عدم الكفاءه الى الكفاءه. كندير برنامج عمل سي لو بروغرام داكسيون، هو اللي كنسميوه برنامج العمل. عنده تا هو يمكن لا تحت الفرصه نهضروا عليه. تنقول مثلا نقول الا بغيت تولي، انا تعطي غير امثله، الا بغيت تولي عندي هاد الناس اكفاء خصني ندير لهم تكوين. من الحلول اللي اختاريت قلت بان خصني ندير لهم تكوين. اذا من الحلول الممكنه باش نتجاوز مشكل ديال عدم الكفاءه ديال لا مان دوفر ديالي، الموظفين ديالي، هو التكوين. ندير لهم دورات تكوينيه او تدريبيه. ديك الساعه كنرجع نقول فوقاش غنديرها في العضلات الفلانيه، شحال غتطلب لي الوقت، غتطلب لي مثلا يومين 3 ايام، شكون اللي غيتكلف بها، او الرئيس ديالهم المباشر، شكون هو المكون، فين غنديرها، عندي نديرها في الشركه ولا نديرها في شي مدرسه. هنا خرجت البروغرام داكسي، هنا خرجت العمل اللي غنديرو باش يمكن لي نحل المشكل ديال الكومبيتونس ديال هذا. هذه الطريقه وكان هذه كنديرها مع جميع الاسباب او مسببات اللي كتعطيني المشاكل. هاد لي 5 ام كاملين نفس الطريقه. كلهم كنشتغل عليهم هكذايا. في اخر المطاف تيخرج لي واحد طابلو دو بور، واحد البرنامج عمل اللي تنقول باش نحل هذا المشكل ها هما الاجراءات كلها اللي غندير في واحد السنه ولا في 6 شهور. ومني كنديرهم في ديك 6 شهور كنطبقهم، كتجي المرحله الرابعه هو سي ليفالواسيون. كنوقف نقول تقييم. واش بالفعل هذه الحلول اللي درت ادت النتيجه ديالها او لا او بشحال ادت. تنتحرك بزاف ماشي كتحرك كتنفعل. انا تنفعل مع الموضوع. تنقول في هذيك المرحله التقييم تنقول شحال حققت او شحال تجاوزت من ذاك المشكل، واش 50%، واش 100%، واش 10%، واش باش في البرنامج ديال السنه المقبله تنعاود ندير لاجستمون، تنعاود ندير اصلاح. نقول واش خاصهم دوره تكوينيه اخرى، واش خصهم دوره تكوينيه في مجال اخر، واش خصهم شي اجراء اخر، مثلا نديرهم ان فيزيت لشي بلاصه يستافدوا فيه، وهكذا. هذا هو باش تسميوها لا ميثود سيانتيفيك دو ريزوليسيون دو بروبليم. انا هضرت نحاول، هو الموضوع كبير بزاف ولكن انا اختصرت عطيت مثال فقط واحد في لا مان دوفر. هذه كنطبقها على جميع دوك الخمسه لي 5 ام كلهم كنطبقها عليهم. نعم. وكنحصي جميع المسببات المشاكل وكندير لهم برنامج عمل، وهكذا كنشتغل. بالتالي تيولي عندي واحد طريقه عمل علميه
باش نحلوا المشكل. ما كتدخلش الاحاسيس ديالنا. فاش كندخلوا الاحاسيس كيتخربق يختلطوا الحابل كلشي. وبالنابل وما كيتخربق كيبقاش كلشي. هذا. تندخلها بشكل علمي وتندير لها تقييم بشكل علمي، وكنحس بان هناك واحد نتيجه تطور، واحد ليفوليسيون، واحد التطور، واحد تمشيو من حسن الى احسن. استاذ ما بقناش بزاف ديال الوقت، سالينا الفقره، ولكن ماذا بينا نقراو بعض لي كومونتير الا سمحتي خوله، اللي هما دائما التفاعل ديالهم كنشكروه عليه الا ممكن. تفضلي. اكيد. دونك عبد الرحمن كيقول لنا: من الصعب ان تثق بنفسك حتى عندما تعيش بمفردك في الخارج بدون عائله. اعيش وحدي في السويد لمده 46 عام. كذلك يقول: لقد فزت في المعركه ضد النفس. دونك هذا الشيء اللي كاين، وباقي المستمعين المشاهدين تيحيونا وحتى حنا كنحييكم. اذا كيف ما قال انه هو تعيش معركه ضد نفسه وقدر انه يفوز لانه كيعيش بمفرد ديالو في الغربه. في نفس السياق استاذ، قبل ما نختموا نبغيو او المستمعين غيبغيو يعرفوا فقط الفرق، كيفاش نقدروا نقبلوا الاختلاف كاختلاف، ولكن ماشي كانك ضدي ولا انا ضدك. نعم. الاختلاف، شوف الله تعالى في هذه الحياه دار قانون الزوجيه. من كل شيء خلقنا زوجين. الزوجيه في كل حاجه كتلقى الازواج، الاسره باش يمكن لك تاسس اسره خصو يكون المراه والراجل. الضوء بغى يشتعل خصو يكون البوزيتيف والنيجاتيف. وي. والانسان ما يمكنش يعيش بوحده، كاينش. ما يمكنش يعيش الانسان بوحده، لا بد من طبيعه الانسان هو انه يعيش في مجتمع، وما يمكنش تعيش مع الاخر الا اذا قبلت الاختلاف. الا ما قبلتيش الاختلاف ما يمكنلكش تعيش مع الاخر. اذا نبقاو في هذه النقطه استاذ ديال الاختلاف، نكملوها في حلقه مقبله ان شاء الله. شكرا لك الاستاذ الكوتش مهندس محمد النقاش، كنتي معنا في فقره نبداو من جديد. ومستمعينا خليكم معنا باقي فقرات ديالنا مستمرين مباشره من بعد الموجز مع الزميل معاذ السعداوي.